قد ايه بيمرق ايام مش عارفين شو بدنا نعمل او نحضر. اليوم من حواضر البيت او شو بقى عندنا من الوراد رح نحضر ساندويتش بروشوتو مع سلاد روكا. خلينا نبلش. اول شيء رح نبلش بكبيس البصل اللي حيكون سريع. بدنا نقص البصله نحطها بخل التفاح وننطر تقريبا 20 دقيقه. ما بتصدقوا قديش ممكن تنكهي هالبصله بهالوقت القصير. بنبلش بنقص بصله روندلات صغيره. جربوا رفعوهم قد ما فيكم، خلوا اصبعكم هيدا هو يتحكم بالسماكه. نرجع بنفرط فيهم روندلات صغيره رفيعه، بنحطهم بوعاء، بنحط فيهم شوي من خل التفاح، رشه من الملح، كمان بهار اسود. نخلط نخليهم على جنب لمده 10 دقائق. طنجره صغيره بهالشكل بندور تحتها. بنرجع بنزيد ربع كوب من البلسمك فينيجر. بنخلي البلسمك على النار لمده ربع ساعه او لحتى تروح نص كميه المي يلي فيه ويصير مثل القطر لحتى نقدر نستعمله فوق الساندويتش. وهلا نحضر الصوص تبع الروكا سالاد. بنحط 30 جرام من البلسميك، فوقه 60 جرام من زيت الزيتون، من بعدها نص ملعقه من الموتار، كمان ربع ملعقه من العسل، رشه ملح صغيره، كمان بهار اسود. بيرجع بهاند بلندر نخلط كل هالمكونات سوا. واول ما تشد الصوص هلا نكون خلصنا بلسمك فينيجريت على وعاء اكبر. بنحط فوقها كمشه صغيره من الروكا. نرجع بنقص بندوره سوريز او الكرزيه بهالشكل بالنص. بنبلش نخلط بهذا الشكل. خلوا كل هالصوص تشربها هالخضره. كمان بنحطها على جنب. وهلا حيلا خبزه فرنجي عنا اياها. بنقص بهالشكل بالنص. شوفوا ملا خبزه. بنزيد فوقها شوي من زيت الزيتون. نرجع شوية ملح، شوية بهار، على مقلاية لنحمصها. وهلا البلسمك جليز بنطفي تحتها. وكيف نعرف انها خلصت؟ شوفوا، شفتوا قد ايه صارت سميكة والخبزة كمان خلصت. بس شوفوا ملا خبزة. نرجع فوقها شوي من هالسلطة اللي حضرناها بهالشكل. واو، رح تحبوها كثير هالوصفة. مثل ما هي عشوائيا هولي من أطيب الساندويتشز وممكن يطلعوا معكم آخر دقيقة. نرجع كمان البصل بنعصر كثير منيح. بنحط كمان فوق السلطة بهالشكل. لحمة البروشيتو هي أصلا تليانة ومن أنواع اللحوم المقددة يلي بتنترك 3 ل 4 أشهر لحتى تصير عندها النكهة رائعة. بنحطها بهيدا الشكل. وزعوهم مثل ما بدكم. علوا شوي، خلوها تطلع كأنه طالعة من جواتها بهيدا الشكل. كمان كونوا كريمين بهاللحمة المقددة الرائعة. شقف صغيرة وين ما كان. نرجع شوي من برش الحامض كلها فوقها. نرجع هالبلسمك جليز الرائعة كلها فوقها بهذا الشكل. وهيك بنكون عملنا من أطيب ساندويتشز اللي ممكن تقدروا تعملوها بالبيت. شوفوا قد ايه هينة من الحواضر اللي عنا اياها. هلا بدي اخذها لانه ما في بقى انطر. لازم انتم تجربوها. واذا بعد ما كبستوا على زر الاشتراك الاحمر باسفل الشاشه كبسوا هلا لحتى تتابعوا وصفاتنا كلها.